راح افتح مشروع انا وعبو. اي مشروع؟ حلو، خوش فكرة. شنو المشروع؟ يعني راح نفتح مطعم نبيع بيه اكل. وين راح تسووه؟ بالحديقه هيك على قدنا. اي وانا اطبخ الاكل. يعني تعرفين تسوين اكل؟ لا ما اعرف. لا وين راح تسوين الاكل؟ بالجدوره غير. ليش بابا شلون تسوين الاكل؟ ابوي يعلمني. وانت تعرف تسوي اكل؟ لا. لا شلون راح تسوين الاكل؟ بالجدوره غير. لك ماكو شو ذولا، لك شنو هاي؟ لك بابا فهمني زين. دقيقة بابا، احنا ما نبيع بس اكل، راح نبيع ملابس همين. لك بابا ملابس بالمطعم شلون يصير؟ لك بابا انت ما سامع المثل شو يقول؟ الجوعان كل شيء يلبس. لا ابو غلط، الثول خطيه، الجوعان يلبس النعسان. صحيح. يا اثول ويا ثوله، المثل يقول الجوعان كل شيء ياكل، مو كل شيء يلبس. هذا المشروع يراد فلوس. انت عندك فلوس؟ لا. لا شلون راح تفتح المشروع؟ مو مشكلة انا داينه. وانت عندك فلوس؟ لا من لي. لا شلون راح تدايني؟ اجيب من ابويا. وابوك عنده فلوس؟ لا من لا هو مطلوب. لا شلون راح تجيبه من عنده؟ عمي انا داينه. يبا.